الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وآفنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من عليك ولا يعز من عليك تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا أسألك حسن الخاتمة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم انصر إخواننا
الموت توبة وعند الموت شهادة وعند الموت شهادة اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة وخيرا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا منان يا الله يا منان يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا الله إنا أسألك الجنة وأعوذ بك من النار إنا أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا أعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا أعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا أعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إنا أعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم اغفر له اللهم اغفر له ذنبه كله وذكره وجله وأوله وآخرته وعلانيته وسره ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين